عين هاي العائلة الأخرى، جزاكم الله خير، الله يرحم أمواتكم. هاي الأمانات كلها جاي توصل، شكرا جزيلا لكم، أشكركم هواي. وهذا هذا البدي تيشيرت وهذا الحذاء هاي وصلناه، جزاكم الله خير، شكرا جزيلا لكم. هذا الحذاء هم وصلناه. شكرا جزيلا، أشكرك. أشكرك. عين. الزم هذا وهذا البدي فد لحظة، وهذا هسه شنو لكم بعد انتم؟ هذا البنطلون، هاي الخواتم، هذا هم بدي. اكو عندك صغيرة كلش؟ اي عندي تقريبا شوية. ها؟ يعني هذا هم يلبس. هذا هذا البدي وهذا البنطلون هم بناتي. هاي امانتكم وصلت، جزاكم الله خير، الله يرحم امواتكم. هاي عائلة ايتام متعففة.